لقاءات مع بعض شهود العيان عن أسباب تفجر الأحداث واندلاع لاشتباكات في محيط ميدان عبد المنعم رياض. وننتقل مشاهدينا الآن إلى مسجد أسد بن الفرات والشيخ حازم صلاح إسماعيل ورؤيته للأحداث اليوم. في الوفاء، ونحن قوم في يوم من الأيام ارتفعت عقائرنا وحناجرنا تدعي أنها أصحاب رسالة، ولذلك نداؤنا الليلة هو نفس ندائنا الذي استمعتم إليه في مؤتمر الهرم من شهر وشوية. لا شيء تغير ولا توقفنا، كل ما في الأمر لكي تعلموا أن الأمور تحتاج لتحضيرات بعشرات اللقاءات والمقابلات، لأن الناس ليست بهذه البساطة، فالأمر يأخذ وقتا طويلا. لكن أنا أتذكر النداءات في موقعة أحد وفي موقعة حنين، سبحان الله، كانوا ينادون لما تفرق الناس، كانوا ينادون ببيعتهم، كانوا ينادون بعهدهم. أين أصحاب الشجرة؟ ده نداء، ده هو ده النداء، يا أصحاب الشجرة، يا ناس يلي كنتوا تحت الشجرة. ولكن برغم ذلك كان أحدهم يلوي عنق فرسه، وربما الفرس ما يلحقش يستجيب فينزل عنه ليستجيب هو، ويقول لبيك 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 لبيك. وكان اللواء في موقعة مع بني عبد الدار اللي هي عائلة مصعب بن عمير، فاستشهدوا جميعا تحت الراية، تحت اللواء، تحت العلم، استشهدوا جميعا لكي يظل العلم مرفوعا. 1 2 3 11 استشهدوا جميعا من أجل قطعة قماش، لكنها يومئذ لم تكن قطعة قماش، كانت رمزا على أن هناك أمة مستجيبة. وأريد أن أصارحكم أيها الإخوة، نحن مشروعنا الوحيد، إحنا ما نملكش غيره، أن نقدم المهج والأرواح. مشروع هذه الأمة هو الاستشهاد في سبيل الله، ليس لها مشروع، لا تستطيع شيئا غير ذلك. إحنا مش أفضل من الذين قدموا منذ 25 يناير حتى الآن أرواحا ونفوسا ومهجا واستشهدوا، بالعكس هم الذين فازوا، ونحن لا زلنا ننتظر تأرجح ميزان الفتن، تأرجح ميزان الفتن. أما هم فلقد كانت لحظة صدقوا فيها فاصطفاهم الله عز وجل، والله أعلم بمن اصطفى. لا نتألى على الله ولا نزكي أحدا على الله، إنما مشروعنا الوحيد هو الاستشهاد. إيه يعني أن يموت 100,000 وليسوا بأموات؟ إيه 10,000 يستشهدون إذا كان المقابل أن تحيا الأمة كلها؟ إذا كان الفرنساوي وأصبح وكيل نيابة ورئيس نيابة وقاضي بالعشرات، دي لوحدها كفاية. ومنهم من قام بتزوير الانتخابات في وقائع فجة، ولم أكن أعلم أنه ضابط أمن دولة سابق، لم أكن أعلم بهذا، حتى عرفت فيما بعد أنه ضابط سابق في مباحث أمن الدولة. هل بقي هذا الحكم عشرات السنين والشرطة ما فيهاش ولا واحد غلطان ولا واحد وحش؟ ومع ذلك يضغط على الحكم القائم إنه لازم تفضل خايف ومرعوب ومتهيب إنك تقرب من أي مؤسسة. الأزهر عشان يفضل يعبر عن الدين سيبه زي ما هو بالناس اللي احنا كنا بنستدعيهم في القسم المخصص لرجال الدين. القضاء سيبه،
الشرطة سيبها، الجيش سيبه، الإعلام سيبه، الإدارة سيبها. كلما أردت أن تقترب بالإصلاح من شيء، لا، كون إن منهج الحكم يستجيب لهذه الارتعاشة، لأنه الأحوال العامة في البلد مش مناسبة، معناه أن تبقى الأجهزة بكل قوتها الكامنة في داخلها من شر ومن خير جاهزة للحظة اللي ممكن تتصرف فيها. لذلك نحن اليوم سنظل نعاني، لذلك لن نتردد ولن نترخص ولن ينخفض صوتنا في أن نقول إن من أشد خصومنا سياسة الحكم القائم التي تبدد عن الشعب والتفافه وإصراره، تبدد الأمل. في ناس يقول لك خلاص يا عم بقى، خلاص مش زهقنا، انتهى بقى، خلصت. النبرة دي مطلوب تتعمل، ولذلك كان من ضمن مفردات مخططهم، وهو ده اللي بوجهه إلى الشعب الأبي، إسلاميين وغير إسلاميين، كان من ضمن مخططاتهم إنشاء منابر الإعلام. اقعد 6 7 8 أشهر 9 أشهر سنة، اعمل قنوات تلفزيونية جديدة وصحف جديدة. انت تملك صحيفة، انت نفسك خليهم 2، وتملك محطة فضائية اشتري معاها 2، واحتل كراسي الإعلام. ليه؟ ليه يعمل كده؟ علشان يحتل معنى التأثير. ويا إخواني أيها الناس الطيبين، احتلال مواقع التأثير مش بالكلام وبالمنطق، ده بيتعمل له دراسة نفسية، ازاي تقدر تتحكم في نفسية حتى الثوار، في نفسية السياسيين. انت متخيل ان الامبراطور الامريكي والامبراطور الصهيوني والامبراطور العالمي والامبراطوريات الاعلامية ما بتعرفش تقعد تعمل خطة نفسية ازاي تؤثر في الثوري، وطريقة تانية تؤثر في العامي، وطريقة ثالثة تؤثر في الإسلامي، وطريقة رابعة لحد ما يعرف يطوع الجموع عن طريق التأثير النفسي؟ لذلك أيها الإخوة، نحن حتى لما غبنا عن الانتظام في اللقاءات العامة كنا، أنا عارف أنكم لأنكم لا ترون ذلك، لا تتصورونه، كنا في الغرف المغلقة نصنع أشياء أوشكت أن تتبدد، لأن دي عناصر احتشاد في هذه الأمة. عشان كده أنا لا أحب إطلاقا لأخ من إخواني أن يكون مجرد عرضة لهذه المناهج النفسية. لما تقرأوا مذكرات المحتل، إزاي حتى في أيام الحرب العالمية، أيام ألمانيا وإيطاليا، أيام اليابان، أيام ما كان في الحلفاء وفي المحور وبيضربوا في بعض، اقرأوا عن التأثير النفسي، إزاي تحول اللي قدامك. كان هذا جزء آخر من المؤتمر الصحفي المنعقد الآن في مسجد أسد بن الفرات للشيخ حازم صلاح أبو إسماعيل